السلام عليكم، معكم قناة أم دنيا. إن شاء الله تكونوا كامل بخير. وأخيرا كملت la douche تاعي أو الحمام تاعي. هنا حبيت نوريكم بعض الصور كيفاه كان من قبل وكيفاش بدلته. هذا الحمام نتاعي اللي كان من قبل كان في اللون الوردي وعنده بزاف. Salle de bain تاعي قديمة، عندها واحد نقدروا نقولوا حتى 30 سنة ملي خدمتها. هاد الخطرة راني عاودتها كما راكم تشوفوا هنا، ريبنا كامل. وريت لكم حتى يعني الحمام والتواليت اعزكم الله. بدلت كلش. كانت كما قلت لكم من قبل كانت عندنا مشكلة واضطرينا ان نعاودوه كامل. جات l'occasion هكذا بدلناه ودرنا حاجة جديدة. الافكار افكاري كما راكم تشوفوا هنا. بعد ما قشرنا كامل الحيوط نحينا ال carrelage. هذا هي la dalle de sol او la faïence اللي درت، هي من كبيرة طويلة فيها. انا هنا نعطيكم يعني كامل التفاصيل. La faïence تاعي هذه اللي درتها فيها 1.20 متر في الطول وعرض 60 سنتيم كما راكم تشوفوا هنا. هذا la faïence تاعي هذه كبيرة وتعاون بزاف في الخدمة. كما راكم تشوفوا هنا درنا كل شيء encastré، العيون تاع الماء كلش جا داخل تاع داخل الحيوط هكذا ما يكونوش باه يعني خدمنا خدمة نظيفة وخدمه moderne كما تعرفوا كامل دوك عادو هكذا يخدموا. شفتوا هذيك البلاكه هذيك حنحط عليها هذا ال meuble هذا راني جبتو كومونديتو. ال meuble تاعي PVC، حاجة اللي ما تفزدش في الماء او ما تفزدش كي يكون فيها l'humidité. شوفوا هنا مي بلاسيو لي فيها. هنا حضرت هذيك درت واحد البلاكه هكذا اللوط باش تتحط عليها ال meuble تاعي هكذا باه ما يقيسوش الماء كما كان واضح في الصورة من قبل. هذا اللي يخدم هذا les meubles هادو يدير même les cuisines équipées، يدير كلش. متواجد في واد غير مع la route nationale. اللي يعرف واد غير هو يعني قريب لبجايه كما قلت لكم، جاي مع la route nationale. اللي حب تفاصيل اكثر تخلي لي الاسئلة وانا ان شاء الله راح نجاوبكم. هنا بعد ما بلاسينا هذاك le meuble كما شفتوا من قبل هو دار لي des poignées normales، انا ما عجبونيش قلت له بدلهم لي بها، جاب لي يعني وخيرت بدلتهم بهاد les poignées هذو. وجاني مول marbrier حتى هو بلاسا لي ال marbre تاعي. هنا عندي deux vastes، راح ندير deux vastes كيما راكم تشوفوا. الرخام ما كانش le choix، ما لقيتش vraiment le choix اللي كنت حابة، بصح معليش درت هذا. جاي يشبه شوية على حساب le style تاع او على حساب la faïence. انا la faïence تاعي هذا النوع هذا يجي في الارض، يجي في ال carrelage ويجي في الحيوط. درتو في الحيط ودرتو في ال carrelage، في الارض عفوا. كما راكم تشوفوا. وهنا راكم مع ال plombier وليد دايري، حتى هو من واد غير، يعني هو c'est un jeune يخدم خدمة الله يبارك ما شاء الله. هو اللي خدم كامل la plomberie هنا عندي كما راكم تشوفوا. جا بلاسالي العيون. هنا المري شوفوا درتو كامل الحيط كما راكم تشوفوا. اللي خدم لي ال meuble هو اللي خدم لي حتى المري، وكما قلت لكم وليد اللي خدم لي la plomberie. قلت لكم دار لي كلش encastré، حاجة ما تبان هكذا كما راكم تشوفوا. خدم خدمة مليحة يعني ما شاء الله عليه. وش نقول لكم، الافكار افكاري على كل حال. اي حاجة شفتوها هنا انا اللي عطيتهم le maçon قلت له كيفاش راني حابة، و le plombier قلت له واش راني حابة، واللي يخدم لي ال meuble فاني نفس الشيء. هنايا راني نوري لكم شوية. هنا مازال ما بلاصيتش la colonne. ما نكذبش عليكم انا ال salle de bain تاعي هذه عندها وقت، الوقت هذا راكم تعرفوا كلش غالي. بديتها من le mois de mai، خدمت juste la faïence وخدروا لي زوج تاع العيون هذو اللي تشوفوا فيهم، هذو هما نستعملهم ما سخون وما بارد حتى نكتب ربي وكملت كامل وبلاسيت les vastes تاوعي وتمرمت شوية على كل حال. بصح معليش كانت كيما نقولوا نتيجة يعني جد مرضية. هنا شريت هاد البلارات هادو، وحده درت فيها les cotons-tiges وحده درت فيها les cotons disques. على بالي كاينين يعني des boîtes spéciales لهاد الحوايج، بصح ما عجبونيش tellement محلولين. كما تعرفوا salle de bain فيه شوية l'humidité، فيه الماء، فيه الفوار تاع السخانه. حبيت حاجة اللي تسكر. انا درت هاد البلارات، وشريت حتى هاد القرع هادو تاع الزجاج اللي واحد درتو le shampoing، واحد درتو l'après-shampoing. وشريت فاني واحد اخرين زوج فاني لون اخر، استعملت فيهم liquide نتاع lave-mains نغسلو بهم يدينا. دوك تشوفوا ان شاء الله حنوريكم كامل، يعني اي حاجة درتها واي فكرة في ال salle de bain راح نوريها لكم. واللي حب سؤال والله راني هنا ونجاوب كامل المشتركين او اما نساء ولا رجال. كاين بزاف اللي راهم يعاودوا في les salles de bain تاعهم ويحبوا يعني افكار. هنا عندي هذا الضرس هذا اللي شراتو الدنيا، دارت فيه les brosses، عجبها وشريتو لها، درنا فيه les brosses. وعندي هذا القرع اللي قلت لكم تاع الزجاج اللي استعملت فيهم الجل، شريتهم ب30,000 القرعه. وهذا البلارات، حتى هاد البلارات فين يعني عمليين، يعني فيهم كما قلت لكم. شريت هذا comme décor برك، هذو الشمعات هذو يجوا فاني في les salles de bain، ها كيما راكم تشوفوا في piscine تاع البحر. وهذا ال vase الصغير هذا اللي فيه الورد، تعرفوا بحوايج يعني simples وخفاف، نمدو يعني كيما نقولوا حاجة لل salle de bain تاعنا هكذا ديكور، كما قلت لكم يمد décor لل salle de bain. وشوفوا حاجة مليحه. شفتوا هذاك الصندوق صغير فاني شريته، درت فيه les serviettes. وعندي هذو فاني ال papier toilette فاني درتو في هاد la corbeille. شحال حبيت نقول لكم، عندي هذا ال porte-serviettes فاني اللي يجي فيه ال serviettes، هذا فاني شريته هكذا على حساب la salle de bain تاعي. مازال لي يعني حوايج بزاف ما كملتهمش، راني نوري لكم غير واش خدمت. راح ندير عندي un placard فاني راح نخدمو ان شاء الله ماشي هنا داخل salle de bain، عندي بلاصة خارج salle de bain حاطه la machine تاعي فما. ان شاء الله راح نعطيكم الفكرة ونشاركها، نخدمها ونشاركها معكم ان شاء الله. مازالوا كما قلت لكم بزاف حوايج. هنا عندي هادو زوج les vases هادو الصغار درتهم هنا. وعندي هاد la plante هذه اللي تاع صح، هاد الحشيشه هذه تسمى تكون في الدار. وعندي هذا الريحة هذه تاع الديار، بقات لي شوية le goût pêche، زدت عليها شوية تاع سانيبون، عطاتني واحد الريحة روعه في salle de bain كما راكم تشوفوا. مازال لي اللي ندير فيه papier toilette فاني مازال ما جبتوش. وريت لكم هذا الفرفره ومن بعد نحكي لكم عليها. هنا juste راني نوري لكم في les décors اللي درت، حوايج اللي درت في ال salle de bain. عندي هذا ال vase هذا درتو الجهة نتاع la douche، وين la douche italienne تاعي. وهذو les bouteilles زوج اللي قلت لكم شريتهم، واحد شامبوان واحد gel douche. هادو هما presque فرغوا، قلت من بعد نوريكم كي نعمرهم ان شاء الله. وعندي هاني شريت هذه la colonne، كنت شاركت معكم déjà منين شريتها. جبتها بيضاء هكذا باش ما تطاشاليش، parce que كاينين بزاف اللي قالوا شراهم غاليين وتصداو لهم. عندي هاد la petite poubelle هذه فاني اللي مخدومة من ب l'inox، فاني هايلة، غير تمسحوها برك تولي تشعل مع شي حاجة اللي تصدى. هذا هو الديكور تاعي تاع ال salle de bain. كما قلت لكم مازال ما كملتش الداخل، ان شاء الله رايحة نوري لكم حتى من الداخل وكيفاش نظمتهم. مازال ما كمليش les étagères، parce que قال لي كي بلاصي لك العيون يبلاصي لك les vases، ان شاء الله نجي نحكم لك القيس وندير لك les étagères. Les toilettes كيما شفتوها هاي، عندي هنا الجهة هذه عندها la lumière وحدها، وعندي الجهة الاخرى فيها la lumière وحدها، نتاع la douche italienne وحدها وتاع salle de bain وحدها. درت une prise فاني للسيشوار فما، ما حبيتش نكثر les prises، كما تعرفوا la faïence ما تقدروش تغسلوها كون تكثروا les prises ال courant. واش نقول لكم، هنا عندي هذو les spots، وعندي الطاقة هذيك اللي درتها فما. وعندي هذه الفرفاره هذه كما راكم تشوفوا، نجبدها غير بالخيط تمشي، و même temps دار لها l'électricien، دار لها الخيط تمشي مع l'interrupteur، كي نشعل الضوء تمشي لي هذه الفرفاره هذه، تجبد la vapeur، تجبد الريحه. كي يكون par exemple الشتاء مانيش حابة نحل الطاقة ولا تجبد كلش. كما قلت لكم هذو افكاري. على كل حال عندي هذا المكان ثاني هنا مازال ما كملتش. عندي هذا كما قلت لكم la douche italienne، درت لها ثاني spot وحدها، لومبا وحدها، تشعل حتى ب l'interrupteur وحده. وهذوك زوج عيون درتو كي الحمام. وعندي هذاك le petit frottoir هذاك الصغير نجبد به الماء فوق هذيك البلاكه اللي نقعدوا عليها، درتها genre حمام en même temps douche. هذا المكان اللي راني نوري لكم فيه راح ندير نسكرو من بعد، حتى هو ندير له باب تاع زجاج. ان شاء الله كي نخدموا رايحة نشاركوا معكم، كما قلت لكم دائما نعطيكم الافكار وان شاء الله يعجبوكم يعني افكاري. على كل حال كما قلت لكم عندي un placard ثاني ان شاء الله منظم راح نديرو، قلت لكم على machine à laver عندي une place هكذا زيادة توال salle de bain نشاركها معكم. عندي القجر هذا راني هنا نظمته كما قلت لكم، مازالوا لي les deux côtés، ان شاء الله كي ننظمهم راح نوريهم لكم. هذا هي salle de bain تاعي كيفاه كانت وكيفاه ولات وبكامل الافكار. نتمنى ان شاء الله ما نسيت حتى حاجه، واذا نسيت حاجة تقدروا تسالوني نجاوبكم، ما كاش مشكل. ونقول لكم مع السلامة والى فيديو قادم ان شاء الله. ما تنسونيش في ال like وال partage، وما تنساوش les abonnés جدد تفعلوا الجرس هكذا باه يوصلكم كل جديد. ونقول لكم مع السلامة والى فيديو قادم ان شاء الله.